وسهلا فيكم في فيديو جديد من رحلة مع الفن اليمني الذي يقدمه يمن انفورميشن سنتر للدراسات التنموية والإنتاج الإعلامي. اليوم معنا دردشة مع مجموعة من الفنانين الراعين أصيل مرسيل ومحمد الجنيد، وبندردش مع بعض على الفن اليمني، وأيضا بنسمع كذا بعض الأغاني وبعض المعزوفات. أهلا وسهلا فيكم. نحن مخصصين أختي ندى على أساس أنه الحلقات الفنية عن الموروث الفني، عن الشباب المبدع في اليمن. جميل. وكيف عانوا معاناتهم مع الوضع في اليمن. كيف الأسرة الفنية مكونة من أخوين فنيين، عازف وفنان. يعني حاولنا نحن نكون مشكل الحلقات حقنا على أساس نناقشها مع أكثر من فنان وأكثر من مبدع. فاليوم معنا مرسيل طبعا طارج أحد الأصدقاء معنا، والفنان أصيل طارش، أخوين متحابين، أسرة فنية متأكد إنهم متحابين؟ أنا مش متأكدة من الموضوع. نشوف من الأصدقاء. فنسأل أصيل ومرسيل على أساس إنه كيف الأسرة الفنية اختلقت بين الأخ الكبير، وكيف تعلم منهم الآخر. عازفين طبعا أكثر من آلات موسيقية. يعني طبعا الأسرة كذا، يمكن كيف ما بالك العيال، يعني كيف بيعزفوا. أكيد من الصغير هو كان بيحمل طبلة وبيحمل عود وبيحمل جيتار. فيحدثونا احنا على موضوع مرسيل. في البداية أحب بجميع المشاهدين والمستمعين، وأيضا أحب قناة يمن انفورميشن سنتر. في البداية طبعا الأسرة الفنية هي ما تنبعش إلا من روح فنية. يعني قد تكون يعني البيئة المحيطة بالأسرة الفنية تحارب الفن، فتطلع من قلب المعاناة. فمبدئيا أوجه تحية لأبي وأمي وخالي الغالي ياسين منصور، هو الأساس الذي يعني زرع فينا حب الفن. يعني بأمانة أنا طفل صغير، يعني خالي عازف عود وفنان، تقدر تقول لذاته، ما خرج مع حفلات، ما طلع شيء لقاءات، فكان الأسرة فنية. فكان وأنا صغير ما أنام إلا يحط خدي على العود ما شاء الله ويدندن، وأنام على صوت العود في البداية. ما شاء الله. فبدايتي كانت بأمانة مش مع العود، كانت مع الناي. للأسف هو كان يتمنى إني أطلع عازف، وأنا الحمد لله عازف عود شوية يعني. جيت كذا شوية بس آلة موسيقية يعني. بس يعني في أساس، نعم في أساس ابتنى عليه الفن، إنه زرع فينا حب الفن. فبدأت أنا مسيرتي الفنية مع إني كنت مهندس وصرت فنان، وأخي إن شاء الله مهندس كمان IT وفنان. بس لما تكون البيئة المحيطة، أم الغالية كانت تدندن في الصباح على صوت فيروز. ما شاء الله. أبي الغالي كان يفتح أيوة توارث الأجيال والأجيال. بس لما تكون الأسرة هي متبنية في موضوع الموهبة والفن، أكيد أيوة أسرة فنية وشجعت هذا الموضوع نمته. يفرق لما تكون الأسرة فنية، لما يكون الأسرة يعني معادية للفن، أو إنه تحط عوائق للفنان فيطلع من منبع الفن بس بصعوبة. نحن الحمد لله أسرة مثقفة، أبي الله يحفظه زرع فينا حب الفن والسمات الأخلاق بين الفنون، بين الثقافات والمجتمعات. حتى يعني معنا أكثر من مواهب. معنا في التصميم أخواتي الله يحفظهم دكتورات، وفي التصميم اكسسوارات، في الخياطة يعني يفصلوا يعني ملبوسات شادوية، يعني باب الهواية، الحرف والمواهب الأخرى. نعم. فهذه مجموعة، خالي وخالتي رسامين تشكيليين ما شاء الله. فهذه الفنون تتجمع فينا روح الفن، فالفن ينمو بشكل حلو. حتى أصيل أخي بداية كان يسمع خالي ويعزف عود، أوجه له تحية كبيرة جدا، ويسمعنا أدندن في البيت، كان بالنعناي. فأكيد بتغترس في روحه حاجة حلوة بالفن، فبيتجه الفن بشكل كويس، عكس إنه يكون يسمع الفنان وفي أحد يقول له لا الفن مش كويس. فهو رسالة سلام الأول والأخير. يعني لقى من يشجعه وينمي الموهبة اللي عنده. أصيل كيف اغترست الموضوع من الأسرة، وكيف تنمت عندك يعني الأسرة بكاملها مؤدية دورها بشكل كبير، كلهم فنانين ورسامين يعني لهم دور كبير جدا. صدق مرسل أخي يعزف دائما، خالي كان جاهز دائما يوم خالي أكيد يعزف كذا، يعني ما شاء الله يؤدوا دورهم بشكل كبير. طيب في سؤال بالنسبة للأسرة وكيف تدعم المستوى المحيط على الأسرة بالنسبة للفن. الأصدقاء كمان والمجتمع كمان له دور، يا منه إيجابي أو سلبي في الموضوع بالنسبة للفنان أو الشاعر. ممكن تحدثنا على أصدقائك، وهل هم داعمين للموهبة اللي أنت فيها أو إنه؟ ويعني بحكم إن أنا عازف وفنان، فما اختارش إلا الناس اللي هم
ايوه ضروري انتقاء. ايوه بالضبط. جالس الناس اللي هم يحبوا هذا الشيء، بالرغم انه في ناس يعني ما يفضلوش الفن، او انه بالضبط ما يسمعون زي ما قلت لك بالضبط. الاساءه للموضوع، أيوة. انه يتحطم الفنان او العازف، يقول لك ما هو هذا تعزف وما هو أيوة. لا، شوف، يعني يختلف الثقافات والقرارات، يختلف الثقافات من مكان لمكان. يعني مثلا في بلادنا الآلة الوحيدة اللي تحس انه الكل متجه لها ويحترمها كآلة أساسية في الفن اليمني العود وبعض الإيقاعات. يشوفوا آلة ثانية ينتقدوها. أنا ما دخلتش في النهي بسهولة بأمانة، في كثير ايوه حصلت معوقات كثيره. يعني ممكن اذا كنت عازف عود بيشوفوا لك عازف عود يا سلام، يبدا الناس يحتفوا بك، يتقرب لك اكثر اللي تعمل له جو في العود لكن ناي كمان ساكسفون، آلات غريبه، يقول لك ايش هذه الآلات الغريبه؟ ما عندوش ثقافه للموسيقى بشكل عام، لا ينظر الموسيقى من جانب واحد، من منظور واحد فقط، عود يمثل اليمن العود. ولانه عرف هذا الشيء ما نعم. كانش يعرف الاشياء الاخرى، او ما فيش كان شباب مثلا بيعزفوا على الناي مثلا او على الكمان بشكل كبير، فعشان كذا يعني كان عندهم انطباع انه هو العود وخلاص وكذا يعني. بالضبط. فاحنا اصحاب رساله، شو يعني احنا ما نوقفش عند الموضوع انه خلاص مش شيء كويس او انه ثقافه غلط، فنحن نوصل رساله للناس عن طريق الفن بس باسلوب كويس، بحيث انه الناس ما تقبلوش الناي. مش غصب يا اخي تتقبل الناي، ممكن يحب آلة ثانية، بس نوري انه هذه الآلة باحترامها. صحيح. يعني لا، فكل يعني آلة لاحترامها، وكل فن برضه متنوع وثقافة مختلفة لاحترامها. طيب نرجع للأصيل نفس الحالة، يعني زي ما قلت الآن في بعض الشباب اللي نجالسهم قد واجهتها. ممكن يعني أنت الآن عادك مبتدئ، تعلمت العود أو حد يعلمك العود، أنت ذاتيا الآن تتعلم. ايوه تعلم نفسك. أيوة. من خلال طباع مرسيل أخوك وإرشاداته من هذا ومن هذا تلتقط. فزي ما قلت لك في الطباعات أصحابنا وأصدقائنا ما جابهاش سوا، ما هي الاعتقادات السلبية الآن، هل لا تأثر عليك أو لا تأثر عليك؟ ايوه تاثر في بعض الاحيان. الصعوبات انه مثلا انه الاختلاف في مثلا المواطن نعيشها او شيء. مثلا احنا في الحديده او في تعز ما نقدر نغني الاغاني يعني من هذه الاغاني، فما يحس انه والله ماشي هذه ما عجبته هذا. فالموضوع فيه شويه في صعوبه، بس لا تتاثرش. يعني الرساله اللي الموضوع انه الفن متنوع بكل اشكاله، وانت تغني زي ما قلت لك لا تغنيش اللي تغني لنفسك على اساس انه ما تصدمش هذا ما عجبتهمش مثلا مني ولا حاجه. طبعا غني اللي يعجبك. لا بس هو بصراحه لازم ترضي المستمع. شوف زي ما قلت لك انا بختار اغنيه اللي بترضيهم، لكن انا ممكن ما تعجبهمش، مش شرط ما تعجبهمش. يعني مثلا انا بعزف اليمن مش لنفسي فقط، يعني اذا بخرج خارج اليمن او امثل اليمن الكل بيسمعنا، فلازم يكون رسالتي هادفه بحيث انه يعني ما ينتقدش الكل، والشيء كويس واللي يمثل فعلا الوطن شيء كويس ومظهر كويس مستحيل ينتقدك. يعني يمكن ينتقد بعض الجهات بس بالاخير 90% اوكي ممتاز. لازم يكون صاحب رساله زي ما قلت رساله. والانتقادات الخارجيه كثيره طبعا للمستمع الجيد واللي مستمع اللي ما يسمعش الفن نهائيا، فيقول لك ما هو هذا جاي يعني اختيار الاغنيه او والاختيار بناء على البيئه يعني اللي هو فيها مثلا او اللي بيسمع. نغير الهدره حقنا شويه كذا ندندن شويه. ايوه ايش تحبوا تسمعوا؟ نحن الله نضيفكم. اصيل اللي تشوف حاجه من حرام. ايوه نهدي الفنان الراحل العملاق ابو سالم رحمه الله عليه. اوكي. لو خيروني ايش بتختار؟ العود ولا الناي؟ اكيد انا مين لو خيروني. طبعا لو جبتي جيتار معاهم بيعزفوا جيتار، تجيب لهم اورج بيعزفوا يعني ما تخلونا حاجه. لا انا بحكم اني مدرس موسيقى في مدارس وادرس كمان بشكل خاص. لازم الفنان يتنوع بين الآلات. ليش؟ عشان الروح الفنية. أنا مثلا بعزف جنب العود، الآن بنعزف ناي وعود، كيف ممكن أتناغم بين آلة نفخية وآلة وترية؟ فهذا محتاج إن أنا أتوسع في الآلات. فالحمد لله بديت أتوسع بالآلات. أخي يعزف جيتار وأنا كمان أعزف جيتار، وبينهم بعض الآلات الوترية النفخية الإيقاعية علشان نقدر نبحر في الموسيقى أكثر يعني. ففي دراسة الموسيقى كبكالوريوس أو تخصص يتخصصوا أول سنة كل الآلات، يعني يعزفوا جميع الآلات. ليش يخلوهم يعزفوا جميع الآلات بعدين يقول لك تخصص آلة؟ عشان هم بيعزفوا الأخير في فرقة أو أوركسترا بس.
الله يحسن. انا ذكرت انا بس بالعائله لما نحن نجلس كمان، طبعا الوالد عازف عود طبعا ما شاء الله. بيغني ويحملوا لي قاعده واخي يحمل لي قاعد بدون ما نحمل يعني ذكرت الموضوع. تفضل سمعنا. خيروني لو خيروني بختار الذهب. الناس في الدنيا معادن، الناس في الدنيا معادن. ما كنت متوقع خيانته لي، ما كنت متوقع خيانته لي، وانا احسبه في الناس خلي. كم حذروني من هواه اهلي، كم حذروني من هواه اهلي. قالوا تحذر لا يخونك شوفوا خاين. الناس في الدنيا معادن، الناس في الدنيا معادن. الله عليكم. الله عليكم. حلو، شوف كاسف الله عليكم. طبعا دخلنا في الموضوع الان انه كمان اصيل مرسيد صوته حلو. ايوه اكيد. هو يعني طبعا دخل في النهايه ودخل في الحياه، ولا بيكون في النهايه كمان اصيل يعني. بس شجعت يعني فيكم ولا الابداع زي ما قلت لك، الابداع ما يحصرش. عرفت كيف؟ حكم انها الوالده زي ما قلت انت، عرفت يعني تبدا الصباح. انا كمان اقول لك الاسره الفنيه تبعنا ما حد طلع من الاسره حقنا، بس طلع بحث انه هي جينات وراثيه على فكره. انه من الخاله الوالد حقي كيف كان فنان، انه كان يسمع العطاس. طبعا اسره العطاس كمان اسره فنيه. شوف في اسمها حاجه منبع، ممكن انتم من خالكم اكيد. ايوه بس هو كل واحد له الروح الفنيه يجي، حتى ولو انه ما يغنيش ولا اي حاجه، بس يعتبر فنان بعزفه قبل غنائه. طيب ايش المعوقات اللي دائما كذا توقف امام الشاب اليمني انه يخرج ابداعه للناس؟ اول حاجه الدعم، يعني الدعم النفسي قبل المادي قبل اي شيء يعني. يعني اذا كان في دعم نفسي من البيئه او المجتمع بيظهر هناك بعدين روح الفنان وتبدا تشتغل على نفسه اكثر. بعدين يجي الدعم المادي او المعنوي او من ناحيه ما يتوفر الالات او غيرها. يعني مثلا انا بكون عازف او فنان، يعني اذا انا عازف ما عنديش اله موسيقيه بدرجه كواليتي ما بقدرش اعزف بشكل كويس. مثلا عندي عود، يعني اكثر البيئه المجتمع عندنا في اليمن بالذات يشوف لك علبه زيت تنك شيف يسوي خشبه ويصنع منها عود. اوكي حلو، بس صعب انك تعتمدين انك تروح الاستوديو تسجل فيها تطلع خارج اليمن بشكل واو الصوت. تضطر تشتري عود. طيب العود بكم تقريبا وكذا الموضوع. فالدعم النفسي قبل، بعدين الدعم المادي، وبعدين يجي موضوع المجتمع اللي هو وزاره الثقافه، جهه مختصه بالفن
تتيح للعازف او الفنان فرصه اكبر انه يتوسع، يخرج خارج اليمن، يبحر، يكتشف ثقافات اخرى، يتعلم ثقافته، يوثق الفن اليمني باصوله. طيب يا أصيل، أنت كذا لأنك في البداية يعني إيش أكثر كذا حاجة بتحسها أنها عائق الصعوبات اللي كبير؟ واجهتها يعني انه التعليم ما كانش في من علمنا او أيوه. هذا غياب الدور المعهدي. يعني يمكن لو أنت مش من أسرة فنية وما معكش مرسيل وكذا فخلاص يعني توفرت لي الفرصه بتروح تدور يعني فين أنا ممكن أنا أتعلم وأن أنا يعني أغطي هذا الشغف اللي عندي وأطور موهبتي. يعني انا موهوب، الموهبه موجوده اصلا موهوبه في داخلي، ومعي اخوان، اخي فنان، خالي فنان، معي فرصه. تخيل اللي هو موهوب مش يتعلم مشتركه، ما عندوش الآلة، ما عندوش ناس من يعلموهاش، هذاك المعهد مثلا صغير حلو، حتى لو إمكانيات بسيطة، في مدرسين متمكنين يعلموا، فإن شاء الله يكون يعني إحنا حتى نختصر في أماكن محددة ومعينة اللي يتعلم العزف وتعلم كمان الغناء. لما يضطر الواحد يسافر سفر موضوع يتكلف تكاليف زي ما قلت لك. حتى موضوع إنتاج الأغاني أعتقد إن إحنا أحيانا نضطر إنه نستخدم أشياء خارجية ونسجلها خارجيا الإمكانيات اللي موجودة ما فيش عندنا الإمكانيات الكافية إنه إحنا ممكن إحنا نسجل. يعني إحنا بالآخر كده نشوف بعدين الأسماء ونشوف التسجيل مش هنا في اليمن أو هذه الأشياء يعني. بالضبط. حتى من ناحية في فنان نشوفه ممتاز جدا يعني ذو ثقة، بس يضطروا يستهدفوا الفنانين الأجانب بشكل عام، كان مصري أو تركي. طيب يا أخي إذا كان العازف اليمني ما فيش موثوق فيه، يا أخي علمه. صح. ياخذ وقت يعني سنة 3 سنين مش مشكلة، بس بيفيد البلاد يا أخي. بالعكس يعني بيطلع بحاجة قوية يعني. هذه مش موجودة يا مرسيل كمان لا في الفن ولا في الكوادر كمان التعليمية والثقافية. زي ما قلت لك الآن يستشيروا بالأجانب المدراء للشركات ومدراء المصانع. ليش؟ طيب حفز جيلك يعني صح. يمكن يكون العازف فعلا يمكن يكون العازف مش يعني متمكن متمرس قوي، بس عنده قادر، يعني ممكن من خلال عزفه تكتشف العازف انه في عنده شيء، بس يا اخي وقعه يا اخي تعلم ممكن يدخل. حتى احنا بنلاقي احيانا في مثلا يكونوا كذا ناشئين شباب يبداوا مثلا يشاركوا في مسابقات، فاول ما كذا يسمعوهم يقولوا لا انتم ممارسين، انتم متعلمين، يعني هم اصلا مش متعلمين. الاجانب يستغربوا لما يسالوا على اليمني عندك بكالوريوس موسيقى، انت دارس؟ يقولوا لا والله بالضبط انهم دارسين. كيف تعلمت الاحترافيه في العزف هذا وصلت للعالميه قريب؟ نشتي نوصل رساله يا ندى لانه الشباب اليمني بشكل عام وخاصه اللي هو رساله يعني كذا واضحه على مرسيل واخوانه والاسره الفنيه اللي في اليمن، ان احنا في اليمن في شباب طموح انه يحقق رغبه انه يدرس نفسه يعلم نفسه، بس يحتاج الدعم البسيط اللي هو يمكنه انه يوصل انه يحقق مراحل ويوصل صوته ويوصل فنه كمان للناس. طبعا نغني لكم من اغنيه الفنان القدير ربي يحفظه ويطول بعمره ايوب طارش من مقام رست درجه الدو، فبتكون بالنايب وعود ان شاء الله ويشاركون الجميع، فنسمعها. شاركينها في يعني الموضوع.